السلام عليكم متابعين والمتابعات الأوفياء، مرحبا بكم في فيديو جديد. وبالنسبة للناس اللي أول مرة كيشاهدوا هذه القناة وكيشاهدوا هذا المحتوى، إلا بان لكم كيستاهل التشجيع فما تبخلوش علينا بالتشجيعات ديالكم، ب les likes ديالكم وب les commentaires ديالكم الإخوان، ومرحبا بالجميع. ونبداو على بركة الله. وتحت الطلب ديالكم جبنا لكم شقة اللي رائعة، وهاد المرة ما كتواجدش في الدار البيضاء، هاد المرة كتواجد في مراكش أبواب كيليز. بالنسبة للطابق فهو الطابق الثالث، ترى فيها المصعد الإخوان l'ascenseur. بالنسبة للمساحة ديالها فهي 60 متر، وبالنسبة للثمن فهو 48 مليون قابل للنقاش. إذا نخليوكم تستمتعوا ب la vidéo، تشوفوا جميع la finition ديال هاد الشقة، جميع les détails. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. ونخليوكم الإخوان تشوفوا جميع les détails ديال هاد الشقة، واللي مهتم بها يتواصل معنا، ومرحبا بالجميع.